وصفة اليوم كيك طيب كتير، من أطيب أنواع الكيك اللي بنسويها، لأنها بتاخد معنا وقت كتير ومقاديرها بسيطة. استغلوا هيدا الموسم بموسم البرتقال، هنستخدم فيه عصير الليمون أو البرتقال يلي بيكون حلو، أو الليمون السكري، هيعطيه طعمة كتير طيبة. خفقت بيضتين بحرارة الغرفة مع كباية سكر، وهضيف عليهم 3/4 كوب من الزيت النباتي وبخفقهم كمان. هضيف عليهم كمان ملعقتين كبار من اللبن الزبادي بحرارة الغرفة، وملعقة كبيرة من الخل الأبيض، وبخفقهم مع بعض. ورجعت ضفت عليهم كوب من عصير البرتقال السكري الحلو، وهضيف عليهم كمان هلأ المكونات الجافة اللي هي كبايتين من الطحين، نص كباية من النشا، نشا الذرة، وثلاث معالق صغيرة من ال baking powder، ورشة ملح صغيرة. بسكب خليط الكيك بصينية أو بقالب الكيك المدهون بالزبدة ورشة طحين، وفوته بالفرن. الفرن لازم يكون محمى مسبقا على الحرارة 170 درجة. هياخد معكم 40 دقيقة تقريبا، وآخر شي حمر الوجه تقريبا كم دقيقة مع الانتباه المستمر حتى ما يحترق وجه الكيك. وهي النتيجة، كيك طيب كتير طري و juicy، ريحته وشكله ولونه من جوا كتير حلوة، وطعمة عصير البرتقال اللي حطيناه كمان عطيه نكهة مميزة. ونقطع الكيك من جوا لتشوفوا شكله. كيك كتير طري، لونه كتير حلو. أنا بقلب الكيك عادة هو سخن، إذا كان عندكم القالب كتير منيح ما بيلزق أبدا، نتركه شوي ليبرد بنرجع بنقطعه. فهي وصفتي لليوم، إن شاء الله تكون عجبتكم. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا له like واشتراك إذا منكم مشتركين، وتفعلوا الجرس ليوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله.